She will. Jacob, just go, okay? شو اسمه جيكوب أحلى بكتير من تبعته. Down a notch. All right? كيف بموت؟ ما بيكون مثلك. جوجو، كيفك؟ معك ادواردو. ايه بس عم بقول لك، تتذكر كيف كنا نروح نحن نقعد نتصيد مع بعض، صح؟ ايه زيت ال cape بقى. لا لا لا، ال cape بتعقد بتعقد بتعقد، cape لون بيعقد. لا بس بدي اقصرها شوي من تحت، ما عم بقدر اعمل sprint فيها. okay بقطع عليك بكره عشية. okay انتبه على حالك، انتبه ما تتشمس كثير، okay؟ يلا bye. شو يا رنا؟ كيفك؟ انت؟ منيح؟ كله تمام صباح؟ ان شاء الله ما تكون عم تحضر Twilight. لا شو بتحضر Twilight؟ بحضر نوسفيراتو. برافو. Classic movie هيدا. لا بحبه كثير. دخل خبروني كان عندك فحص امبارح. ايه كان فحص الدم. Examen du sang. صعب هذا بجد. ايه انه 4 اسئلة، كان عندنا ساعة ونص يعني نعمله، بس في سؤال ما كثير عرفت. ايه numéro؟ 6. 6؟ كيف بتعد يمين بتفوت؟ ايه صح. يمين شمال؟ صح. ايه شو حطيت؟ انه ما عندي هال experience، فقلت انه بيجي يمين. شو قلت؟ قلت يمين؟ ايه بعد يمين. يمين عب؟ غلط؟ يمين شمال. لا. شو حطيت بال dissertation؟ كان الموضوع إذا رحت على تنسلفانيا شو أكتب أول شيء بتزوروه؟ اوف شو حطيت؟ شو كتبت؟ ايه شو كتبت؟ عليك الساعة شو كتبت؟ ولو يا رنا. لوران؟ okay قلت أول شيء إذا بروح على تنسلفانيا أول شيء بزوروه فيكتور؟ أهلا بال king، أهلا أهلا بال king. دورية. دورية؟ هلا يلا يلا على الدورية، يلا على الدم، يلا يلا على الدم. بس بدك تعرف نط عليه. يعني مثله. دخلك نسيت تليفوني هون. شو عم تحضر؟ ولك عم تحضر Twilight؟ لا. قلت لي نوسفيراتو، عم تضحك علي؟ لا انا كنت عم تضحك علي. ما بعرف ليه حضرت Twilight. روح لقلك. Please please ما تعيط يا فيكتور. فيكتور تعال تعال فيكتور. لا لا تعال فيكتور. يلا. شوف لي شوف لي شو عم يحضر. شو عم يحضر؟ Twilight؟ مش انا. كيف عم تحضر Twilight؟ ما انا كنت حاطط نوسفيراتو. حط Twilight. شو الموضوع هيدا؟ نوم هون. هيدا جبته ب 1000 يعني. كيف فات على البيت هيدا؟ كيف فات على شو بعمل فيك؟ ليك على اكثر شيء بحب فيه هيدي ال cape تبعها. تسخيت جايبها. Twilight يا زلمة ليك. عم تعال فيكتور. عم كسرت اللي على الشمال. قال له لا دراكولا بدي دمرك، بدي دمرك دراكولا، بس لا يعرف فيك انت تحضر لي. روح على فار الدم تبعك، روح على بيتك احضرهم هول القصص وجيب لي بيعمل لي توم. فيكتور روق، فيكتور روق، كله عمره 200 سنة، روق، عمره 200 سنة، روق، خذ لك كاس. انا عمري 2000 سنة جايب لي اولاد حطيت لي اياهم هون. ما بيأثر، روق. رقت؟ يلا يا زلمة عنا دورية. يلا اسمعني، اسمعني بس دقيقة، اسمعني. هلا بتطلع الشمس. اسمعني بس دقيقة، يلا. معقول هيك؟ يلا لاحق لاحق. يلا يا دوار. يوف هذا الثاني. يلا جيب.